الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 11 من يوليو، يواصل الجيش الروسي عمليات التقدم في مدينة كوستانتينيفكا. سأتحدث عن نسبة السيطرة الروسية على المدينة، وأيضا في اتجاهات كراماتورسك هناك تقدم للوحدات الروسية. أما فيما يتعلق بالأوكران فكانوا قد تقدموا في عدد من اتجاهات في دنيبرو في جنوب دونيتسك، وكذلك في شمال مقاطعة دونيتسك. أما فيما يتعلق بالضربات أيضا سأتحدث حولها. تابعوا التفاصيل. أتمنى مشاركة الفيديو ليستفيد الأصدقاء من هذه المعلومات، وأشكركم دوما على كامل دعمكم على مختلف أنواعه. نبدأ من مدينة كوستانتينيفكا. الوحدات الروسية هنا استطاعت التقدم في هذا القسم من المدينة. كما تلاحظون هذه المدينة تبقى قسمين منها حتى يسيطر الروس عليها بشكل كامل. هذا القسم الأول الموجود هنا، والقسم الثاني الموجود في هذه المنطقة. الوحدات الروسية منذ الأمس تواصل عملية نشطة في هذه المنطقة بالرغم من التعزيزات الأوكرانية. دققوا جيدا في هذه المعلومات. سبق وشرحت الأوكران أرسلوا تعزيزات، ورغم ذلك أحرز الروس تقدما حتى اللحظة يواصلون إحرازه. التقدم الروسي كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري التي تشاهدونها أمامكم. نتحدث عن منطقة بعمق 560 مترا بامتداد 570 مترا. العمليات لا تزال مستمرة. هنا يوجد منطقة في هذا الاتجاه، إن كنتم تلاحظون لا تزال القوات الأوكرانية تتمركز بها، وفي بعض النقاط والمواقع في هذه الاتجاهات على اختلافها. وأيضا يوجد هذا المجبل الموجود هنا، يشكل نوعا ما مرتفعا مع تحصينات تحيط بالمنطقة ككل. الروس يحاولون قدر الإمكان شن عمليات في مختلف الاتجاهات أيضا في هذه المنطقة حيث يتحصن الأوكران، ويحاولون قدر الإمكان السيطرة على هذا الجزء والتقدم على طول الطريق الموجود هنا بين الأشجار للوصول إلى نهاية المدينة في هذا الاتجاه. لكن الأوكران يحاولون قدر الإمكان منع الجيش الروسي من ذلك. قد تكون التجمعات والتعزيزات التي جرى إرسالها هي محاولة لشن هجوم مضاد، بمعنى آخر قد تكون يعني لم تصل إلى داخل المدينة، بل بقيت في هذه الأجزاء من المدينة ومحيطها وتتجهز لشن هجوم مضاد، وربما لتشكيل خط دفاعي في هذا الاتجاه. لا أحد يعلم، لكن يبقى علينا أن ننتظر. على كم يسيطر الروس في المدينة؟ الجيش الروسي يسيطر على 95.73% من إجمالي مساحة هذه المدينة. ماذا عن جبهة كراماتورسك؟ في كراماتورسك الوحدات الروسية تمكنت من التقدم. هذا التقدم كان على كامل المنطقة هنا. عبرت الوحدات الروسية على طول المعبر في هذا الاتجاه، تقدمت في هذه المنطقة. يعني كان عمق 3 كيلومترات بهذا الاتجاه وكيلومتر ونصف بهذا العرض. الوحدات الروسية فرضت سيطرتها على كامل هذه المنطقة. القوات الأوكرانية حين رصدت الجيش الروسي في هذا الاتجاه بدأت سلسلة من عمليات الاستهداف والضغط. كما تلاحظون أحبائي يوجد هنا تحصينات. هذه التحصينات هي خنادق مضادة للدبابات مع مواقع دفاعية تجاوزها الجيش الروسي، الجنود تحديدا بدون مركبات، ووصلوا أحد المواقع الدفاعية. الروس يحاولون على ما يبدو اختراق هذا الحاجز الدفاعي الذي كان الأوكران يحاولون بناءه لحماية مدينة كراماتورسك. كما تلاحظون هو عبارة عن عدة طبقات في هذا الاتجاه، والجيش الروسي أمام مهمة في تجاوزه والسيطرة أيضا على كامل هذه المواقع باللون الأخضر. وبالتالي نحن أمام عملية صعبة، ورغم ذلك تمكنت القوات الروسية من التقدم والسيطرة. هذه المنطقة على ما يبدو قد يكون هناك محاولات لربط مناطق السيطرة ببعضها البعض، أي بين تيهونيفكا وهذه المنطقة، ومحاولة توسيع السيطرة وصولا إلى شمال جبهة شازيفيار، أي وصولا إلى ماركوفي وفيدوريفكا. يبقى علينا أن ننتظر إلى أين ستؤول الأمور. أما فيما يتعلق بالمعركة بمحيط ري أولكساندريفكا وباتجاه أوليفاتكا، القوات الروسية تواصل العمل بنشاط في هذا الاتجاه وتحاول
استكمال السيطرة على المنطقة ككل. ماذا عن تقدم الوحدات الأوكرانية؟ نبدأ من عمليات التقدم التي حصلت في اتجاهات دنيبرو. الجيش الأوكراني في هذه المنطقة تقدم في محيط إيفانيفكا. ما الذي يحصل بالضبط في هذه المنطقة؟ بداية، الجيش الأوكراني سيطر على كامل هذه المساحة. هذه المساحة هي بعمق كما تلاحظون 930 مترا وبعرض 350 مترا. ما الدقة في هذه العمليات التي ينفذها الجيش الأوكراني؟ ما أهميتها؟ هنا يحاول الجيش الأوكراني الوصول باتجاه فيديا. هناك بعض النقاط حيث يتحصن الجيش الروسي في هذه المنطقة. يحاول الأوكران الاقتحام باتجاهها للوصول إلى فيديا. يريدون عبر الوصول إلى فيديا قطع الإمدادات عن كامل الوحدات الروسية المنتشرة في هذه الأرجاء في محيط نوفا بافليفكا. وهذا أمر هام للغاية بالنسبة للوحدات الروسية. يعني الروس يحتاجون للبقاء في هذه المنطقة. الأوكران يحاولون الاختراق ودفع المعركة إلى الخلف كما كان قد حصل سابقا قبل أشهر طويلة، حين كانت المعركة يعني تعتمد على أن يتقدم الجيش الروسي قدر الإمكان في هذه البلدات ثم لاحقا يتوجه نوفا بافليفكا. الأوكران يقومون بمعركة عكسية هنا. سيطروا على نوفا بافليفكا ويحاولون الضغط قدر الإمكان لإبعاد الجيش الروسي عن مقاطعة دنيبرو. فالجيش الروسي هنا كما تلاحظون يسيطر على كامل هذه المساحة ضمن مقاطعة دنيبرو في هذا الاتجاه، إضافة إلى أقسام أخرى في هون نوفو بيدورودني. لذلك العملية واسعة ومستمرة. وفي الجنوب الجيش الأوكراني أيضا كان قد تقدم وسيطر على هذه المساحة باللون الأزرق كما تلاحظون. هذا التقدم الأوكراني كان بعمق الكيلومتر بعرض 670 مترا. الجيش الروسي لا يزال موجودا في هذه المنطقة في المحيط ويحاول قدر الإمكان العودة إلى المعركة باتجاه نوفوخاتسكي، الدخول إليها لإبعاد الجيش الأوكراني عن الهجمات ودفعه ليكون بموقع الدفاع. ولكن لا تزال معركة قائمة وكبيرة على مستوى واسع وعلى مساحات شاسعة. أما على مستوى العمليات في جبهة شمال دونيتسك، كانت القوات في اتجاه خاركيف هنا وفي اتجاه شمال دونيتسك. كان الجيش الأوكراني قد تقدم باتجاه بوريفسكا باتجاه شمالها. سيطر على كامل هذه المساحة باللون الأزرق بعمق كيلومتر وربع وبعرض 870 مترا. العمليات لا تزال مستمرة. البعض قد يقول لماذا يعني الجيش الأوكراني لم يسيطر على كامل البلدة؟ لا يزال هناك قسم من المنازل تحت السيطرة الروسية على الجيش الأوكراني السيطر عليها ليقال أنه سيطر على كامل هذه البلدة. فيما يتعلق بالعمليات في شمال دونيتسك، تشهد المنطقة هنا هجمات مكثفة للجيش الأوكراني. اليوم الأوكران دعوني أشرحها لكم. يحاول قدر الإمكان كما أشرنا في وقت سابق قطع الإمدادات على طول المنطقة هنا وقطع الإمدادات على طول المنطقة هنا، وفي نفس الوقت قطعها في هذا الاتجاه، أي 3 اتجاهات شمال مدينة لمن. ويحاول كان في نفس الوقت التوجه نحو زاريشني. واليوم يواصل شن هجماته داخل مدينة لمن. وبالتالي العمليات كبيرة في المنطقة هنا. ننتظر إلى أين ستؤول الأمور. أحبائي، فيما يتعلق بالضربات، الجيش الروسي والجيش الأوكراني كلاهما يركزان بشكل كبير على محطات الوقود وصهاريج الوقود في الجبهة وفي العمق. والوحدات الروسية بدأت باستهداف محطات الوقود باتجاه كييف باستخدام المسيرات. وبالتالي هناك محاولات للضغط على خطوط الإمداد بشكل كبير. وهذا أمر هام للغاية في الحروب. يبقى علينا أن ننتظر نتائج هذه الضربات كيف ستؤثر مستقبلا. هذا كان كل شيء حتى اللحظة. أي جديد سأوفيكم به لاحقا. شكرا على وقتكم الثمين وإلى اللقاء بفيديو آخر.